ما معقولة اشمر روحي هسه، خاف اموت. Okay. شلون نسحبها سالي وادفعها؟ هيجي يدفع. طلع settings، controls، cattle. Okay، يعني cattle هو الاكشن. ماشي. لازم لولي شوية. خافش من روحي لأنها مو هسه وقتها. لا، ما يعرف يسبح. لا ولك لا بي. هي لعبة موجودة على الموبايل اسمها Limbo، بس اعتقد على بفلوس. اذا اندرويد تقدرون تجيبوها مكركة، بس ايفون صعبة. Okay، هسه شو اسوي بهالحالة هاي؟ هاي كلش واقعية، خاف ينمرت هسه. اتفهم ذيك الجهة. لازم أكون حذر شوية. لا خرب إنه. ها، وصلت فكرة. حتى تنثرهم ونوب يخف الوزن مال الحبل وصعد فوق. غبي. ها، الصخر ما يبشر بخير. عرفت، بس كو ماكو بعد صخرة. اكو شي لازم اجيب منه وسحبه. ايه، توقعت. تو شكلي هناك غبي. اعتقد لازم اكسرهن وبرجع للحبل. ها، ايش عجب ما مات؟ هاي فخ، شلون اصعد؟ شنو هذا؟ عنكبوت. اعتقد خليه يضربنا من تتلولي هاي الفخ من الشجرة ويطيح من الغصن. ايه، تمام. خطية اسرع تنكسر رجله تنقص. ليش ما قصت؟ ما عليه. هاي الحركة الثانية ما توقعتها. عنكبوت؟ سمع صوته. Bye bye. شلون اتجنبها هاي؟ ها؟ بعدني طيب يعني عن القصة. صار كأنه مايكروفون. لا يا بخت. عنكبوت. شيل هاي براسك. شنو هذا؟ ان شاء الله تمشي. طاحت هاي، ما الشغل. اذا هيك لازم ارجع لورا مباشرة. تمام. اكيد راح يصير شيء هنا. واحدة منها راح تتحرك. هاي راح تنكسر، راح ترجع علي. توقعت هاي، ما توقعتها. لا لك. تمام. عنكبوت. شو هذا؟ كنا كهربائي مو حقيقي. يا خايس. ما اعتقد اقدر اطفر هاي. ها okay. والله اغبياء، ما بيكم حظ. جايكم بالنعال. okay اكيد راح يذبون هاي الفخ علي كابسه. توقعت. والله خبيت هذا مصمم اللعبة. okay. هاي ليش؟ يعني يقمز. او امشي باحرب محاذاته. خليها تهدأ. ها okay. ما اريد. لي ماي هذا. اخلي لازم ندوس على هاي. لبي اصعد. حي طاحت. okay هسه شنو حلها؟ اشبع. Okay اصل عليها. او بالاحرى يمكن اسحبه؟ خطية صايب يا عنكبوت. اي خطية ليش هيجي؟ بيها. لا عندنا بيس. Ouch. ما تندفع بعد لو هو هذا اقصى حد. هذا لازم ادق بيه اعتقد، ما راح يفيدني. إذا ما ينكسر. يلا جينا الصوت. ها okay تأخرت. والله ما ادري اسحبه. اي الظاهر يعني راح يفيدني بشيء. مرد. هاي كل من يدوس راح تكبس عليه. Okay. بالنسبة للجثة ذاك خاف يدوس عليها. Okay. خبيث يعرف شلون افكر. هاي يذكر بالعكس. المفروض ما ادوس على الوسط. هي مبينة معروفة. الصوت هذا اذاني. هاي قلنا كن ما ادوس على الوسط. لا خرب حظك والله. هسه قلنا هاي ندوس على الوسط، الثانية كل ما ندوس على الوسط. الثانية كل ما ندوس على الوسط. الأولى كنا ندوس على الوسط. ماي هذا زين، شلون افتحها؟ Okay هسه لازم هاي الفوق. ها وصلت فكرة. اشدها بهاي شو اسمه، من انزل اصعد على هاي راح ينزل هذا. لا اها ضحك ضحك ضحك. لا هاي تخلي واحد ما يفقد السيطرة. اي عافية هيك. هذني لازم ياكلينها. ها هي. لازم فد شي يتحرك بعدين يوقفه بهاي. وين ال brake؟ اوه هم هذني. لحظة، خلينا نفكر بالموضوع. ما يمكن هذا راح يجي ماي هنا يترس هذا، ما راح يترس هذا، راح تعلى تعلى هاي البحيرة او شو يسمونه هو؟ مستنقع، راح يعلى مستنقع على مود اقدر اصعد عليه، بس لازم شنو هو؟ هذا الحبل اقدر اصعد عليه؟ لا. هذا لازم يطيح علي. ترى اقدر اوصل لك؟ هذا الحبل اقدر اخذه؟ بعيد هذا الحبل، مو يمي. ها okay. هاي على الفطرة السليمة هيك صارت وياي. okay. هسه ما راح يجي هنا اكيد. ليش؟ اذا لازم اسحب ال brake عليه، ولو ما اعرف انا شنو الميكانيكية بالضبط. قلت ما دبرها. راح تصير راح يصعد الماي. هذا لازم اعوفه بمكان معين. ها اعوفه بالحافة اعتقد. ايش تريدني اخليه؟ ها okay. صار منسوب الماي بعد شو اسمه، لازم وزن ثقيل هذا. لا غلطت، المفروض ما استعجل. هي عرفت انا الفكرة بس خانتني الفكرة. يلا طقي. هسه تمام. اعتقد راح ينترس ماي هذا هنا. او بالاحرى كان المفروض ارفعها، كان المفروض ادفعها العفو. زين بالله دفع ما يصير، السحب يصير وزنه ثقيل. خاف في النص ادفعها. ها لا خطأت، ما يعلم من عندي، ما يعلم من عندي. ايه ارجعها حتى اقدر اصعد عليها. okay انا وين كان بالي التفكير اللي بتصير ذكي. لا okay. كان ايش ما صار. او بالقصة. تمام، حتى سمن صعد راس، صعد راس، اقدر اصعد. لا تصير تفنى من يمك. اكيد هي bad idea. ماكو شي هنا. ما قاعد افهم. اكو حبل؟ ما قاعد افهمها. ما قاعد افهم. ها اعتقد تفلش بيه الجام، بس شلون اقدر اوصل للجام؟ لازم اقلبها. خرب حظكم اي والله. او هم هاي لازم قبل لا اروح ذيك ليش هاي. هي الطريق. okay بعد ما عندنا شيء. السيارة تنكبس علي. كبس. ضاق علي. يلا طيح. لازم كلش. لازم قبل لا يصب شوية. لا okay. لحظة قبل هذا تدوس على اكشينا. okay صندوق لازم اصعده. Okay. هاها. وانا اقول هاي اللزمه اللي بيها ما سريعها عبث، اكيد اكو شيء. Okay. لا لا. نسيت. العنكبوت طقعه. دبانة. ده الشغلة مو هنا. خاف يقعد امسك بيها. خاف يقعد يسلي لها. بعد فك يا اخي منها بعد شو تريد؟ شلون اعرف انتقل هيك شيء هالمستوى هذا؟ ها okay. باللحظة الأخيرة لا ولك. عرفت. تروح تجي. والله الترس ايش كبره عاد دش لي. او بسلام الشارع. عرفت. هسه شلون بلا؟ اوه لحظة لحظة لحظة. كهرباء هاي. لحظة على الحافة. قاعد يصير. شو السالفة؟ ما تقول يا اخي شبي. شرمانة. خل اركز بالله. اوكي تمام. Okay. لا، ايه تمام. لا، مستحيل ألحق. الدرج. Okay. نغشكم احنا؟ بعد شو ضربي؟ اكيد راح لازم تغير جاذبية هسه. او بس لا مش يطلع لي. ها ثول. يحتاج صندوق. والله اها. تمام. بس حصلنا صندوقين، بقت تعال انتي. هسه نقلب الجاذبية، نجيب الصندوقين. تمام. هسه الطريقة لازم كالتالي، واحد اخليه هنا. تمت. نفسر بهالطريقة. هاي رفعناها شو راح يصير؟ زين اذا فعلنا هاي وشغلنا ذيك، okay، اوديها بوضع يكون هذيك كم ارتفعت. يعني تقول المغناطيس تغلب على ال لحظة خليني استذكر والله. تمام، هاي توصل قبل ذيك، فإذا بساعة في اللي تويتها وصلت فكرة ما تلزق. ما لحق. تمام، بس عمي تشاز طابوية. لحظة لحظة، خلت الموضوع. ما قاعد. ابحثكم عليه. لا، okay، بديت اقبط. باللحظة الأخيرة. ارجع ارجع ارجع. لا، فهمت. اصعد. لا، الحافة. بالرجعة. okay، نقدر ختمناها. I'm bad. خلصت. اخ يا حلوة وكذا، كلش حلوة. مبهمة. احمد بها عربي. فوق.